السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة سيولينا DZ. فيديو جديد وروتين جديد، نتمنى من كل قلبي انه ينال الاعجاب ديالكم. اليوم حبيباتي حبيت نشارك معكم الوصفة ديالي تاع الرشته. لهنا يا حبيباتي كيما راكم تشوفوا رحت ندير رشته بالدجاج. لهنا كنت ربيت عليها هكذا يا حبيبه تاع البصل. هذه يا البنات نهار الجمعة، انا بالجمعة دائما ماشي دائما كيما يقول لك امر مطبق، mais عادة يعني بالكثرة ندير حاجة تاع عجين، رشته ولا تختوخه ولا هكايا طعام، يعني كل جمعه نسيي ننوع، ما نديرش كيما الجمعة يعني اللي قبلها. هذه هي لهنايا كيما راكم تشوفوا البنات الدجاج تاعي كنت نقيته la veille باش بالجمعة كي نوض نطيب برك، هذا ما كان كيما يقول لك ندوزن برك، دوزنتو يعني كيما تعرفوا كامل، ملح فلفل كحل وشوية تاع قرفه. درت فيه ثاني الحميصه. بالنسبة للخضره درت فيه القرعة واللفت وزروديه. هذه هي يعني كل مرة كيفاش ندير الرشته ديالي يا البنات. des fois نديرها غير بالقرعة واللفت، des fois نديرها باللفت وحده، يعني كل خطره وكيفاش نديرها. لهنايا بعد ما قليت يعني كامل هذيك la sauce ديالي مرقتها وخليتها تغلي، ومن بعد نغلق عليها la cocotte ديالي يعني واحد ربع ساعة هكاك برك تكون طيبة وجده معايا. لهنايا رحت للرشته ديالي درت فيها شوية تاع الزيت وقعدت نحل فيها هكذايا très très bien بصبعتيه باش تفتح لي bien، وكي نفورها ما تتعجليش. بالنسبة للرشته يا البنات نقول لكم ça dépend النوعية تاع الرشته، يعني كاينه رشته اللي يخدموها بالسميد هذيك تجي هايلة، يعني قد ما ترشوها بالماء تشرب لكم وتجي كما يقول لك هايلة وبنينه، وهذه هي. وكاين رشته اللي يخلطوا لها الفارينه، وكاين رشته يديروا لها بزاف بزاف الفارينه، هذيك تتعجن في طيابها وتجي تاني ترقيقه. صافي لهنايا ça dépend في النوعية تاع الرشته. هذه هي. لهنايا بعد ما فارت لي التفويره الاولانية انا مع الاول نخليها تفور لي مليح، ومن بعد في التفويره الثانية شغل نردها يا ربي هكايا شوية برك قسمه يبدا يطلع على هذاك الفور نحيها. هذا ما كان، sinon ما نديرلهاش 3 تفويرات، كي نعطي لها حقها مليح في التفويره الاولانية. لهنايا بعد ما فارت لي قلت لكم التفويره الاولانية درت عليها شوية تاع الملح ونرشها بحوالي كاس تاع الماء هكذاك، يعني في paquet تاع رشته ندير فيها كاس تاع الماء ونشوف، يعني ما نديروش كامل على جهة، نرش ونشوف الرشته تاعي الى من النوع تاع لي تشرب ولا لا لا. هذه هي. هنايا كيما راكم تشوفوا سييت نفتحها كامل هكذايا بالفرشيطه باش كيما يقولك تشرب لي هذاك الماء très très bien، كيما يقولك حتى وين نشوفها vraiment نشفت باش نعاود نردها تفور التفويره الثانية. واكيد قبل ما نعاود نردها تفور التفويره الثانية ندير لها هكذايا شوية تاع الزيت باش ما تعجنش معايا. voilà يعني كيما راكم تشوفوا كنت قسمت la quantité على زوج، درتها هكذايا يعني تمتم التفويره الثانية تمتم تفور. هذه هي ماشي كيما الاولانية. لهنايا حطيت كيما يقول لك النص بعد ما فار لي درتو هكذا في الجفنه ديالي، ودرت هذاك النص اللي بقى لي. لهنايا كي نفورها التفويره الثانية يا البنات ندير عليها شوية برك تاع المارغرين ما نكثرش، ونزيد ثاني نرشها بشوية تاع الماء حوالي ربع كاس هكاك تاع الماء. هذه هي. sinon يا البنات كاينين اللي يحبوا يزيدوا عليها هذيك la sauce تاع الرشته ثاني باش تجي كيما يقول لك بنينه خير وخير. sinon انا هذه هي الطريقة ديالي، يعني هكذايا c'est bon ماحش نزيد نفورها للتفويره الثالثة وتجي كيما يقول لك vraiment هايلة ما شاء الله. لهنايا هاي ليك بعد ما سقيتها هكذايا في assiette، هاوليك الشكل تاعها كيفاش جا. كنت زينتها هكذايا بشوية تاع القرفه برك، هذا ما كان. هذاك الدجاج ما كنتش حمرتو، يعني la journée تاع اليوم يا البنات هاد الصبيحه كنت شوية مشغولة، صافي تليكيديت شوية عليا ما حمرتش هذاك الدجاج ولا. هذه هي يعني كل نهار وكيفاش، وكل نهار البركة ديالو. وهذيك الرشته تاعي في ال plat ديالها، شاهدكم في الجنة والصحة حبيبات قلبي. هذه هي البنات مع العشية كانت بعثت لي وحده، هذه يعني وحده حبيبتي يا البنات، بعثت لي هكذا يا حبيبات تاع المسمن. شوفوا المسمن تاع الله يبارك شحال كبر، يعطيها الصحة وكثر خيرها، ويعني فرحتني به، ربي يجعلها في ميزان الحسنات تاعها ان شاء الله. لهنايا كنت نوجد هكذا la table لوليداتي باش يشربوا الحليب. لهنايا كانت بنتي تعاون فيا. انا دائما كما يقول لك يا البنات نحب هكذايا نعلم بنتي، يعني باش نعطي لها تخدم هذاك الشغل تاع اللي كما يقول لك تهمبر ولا هذاك ما نمدهولهاش، mais نعطي لها شغل تاع محبة خاطر، نحبها تكون تعرف كلش. هذه هي، ونعطي لها كيما يقول لك بابسط الامور تساعدني وتحط لي، ونعطي لها كيما يقول لك تخير معايا. كاين هكذايا بزاف امورات كيما يقول لك نحب شغل نشوف الراي تاعها فيهم كيفاش داير وباش تتعلم. هذه هي، يقول لك التربية تبدا من الصغر. voilà لهنايا كيما راكم تشوفوا انا كنت ندير هكذايا في القهوة، سخنت هذاك الحليب وهي عطيت لها توجد هكذايا سنيوه، قلت لها حط الكيسان اللي تحبيهم، يعني هي خيرت هادوما les chapes. هذه هي لهنايا بعد ما سخنت الحليب تاعي جاو وليداتي، سربيت لهم هكذايا كل واحد والحليب ديالو. قلت لكم حبيباتي انا وليداتي يشربوا الحليب وحده، ما ندير لهم فيه ni سكر ni قهوة. لهنايا المسمن comme كانت الحبة كبيرة صافي تقسمت لهم الحبة على زوج، ودائما هكايا نعطي لهم كما يقول لك بالقيس، كي يكملوا نزيد لهم، ما نحبش نعطي لهم كما يقول لك يخسروا الحاجة ويخليوها لي هكذاك، انايا الخسارة ما نحبهاش يا البنات. هذه هي لهنايا كنت درت لهم هكذايا شوية هذيك تاع chocolat tartiner، des fois تاني هكذايا ندير لهم المعجون في المسمن، يعني كل نهار وكيفاش. والعجين حبيباتي ما كاش اللي ما يحبوش، كبار ولا صغار. هذه هي، انا كي نكون قادرة تاني يا البنات ندير لهم هكذا حبيباتي تاع مسمن لوليداتي، ويقعد لي كيما يقول لك ندير quantité ونخليها في ال congélateur، كل ما نسحق نجبد ونسخن لهم. لهنايا حبيت نشارك معاكم هدايا ال plaid لي واخيرا كملتو يا البنات. vraiment شد لي الوقت وشد لي اليد ما نكذبش عليكم، بصح النتيجة ديالو كانت ولا اروع. بالنسبة la couleur ديالو خيرتها على حساب صالون ديالي. هذه هي، واكيد كي نفرشو يا البنات حنشاركو معاكم. هدايا حبيباتي كنت شاركتكم، يعني وريته لكم déjà في اوائل القناة ديالي، ومن بعد قلت لكم جاني صغير صافي، كنت شريت له هكذايا شوية الخيط وكملت هكذايا طلعته. هذه هي، وهي لك النتيجة اللي كنت تحصلت عليها. خرج لي بزاف بزاف شباب. انا صراحة نفرح بزاف كي ندير هكذايا حاجة كيما يقولك حاجة خدمتها بيديا وحاجه vraiment اللي تقعد. لهنايا كي نكون نخدم فيه يا البنات ندير حاجة كيما يقولك نسمعها وراني نتلها بها. المهم الحمد لله كيما يقولك كملتو كيما يقولك liquidيتهم الطريق شحال هو هكاك مرمي كيما يقولك يستنى فيا. هذه هي بالنسبة للعشاء تاعي يا البنات. لهنايا كيما راكم تشوفوا حندير vraiment حاجة خفيفة. هذه هي صافي الكثرة. شوفوني يا البنات هاد الايامات كاني غايبة عليكم، كنت لاتيا بهذاك ال plaid كملتو، كنت نخدم شغلي كيما يقول لك فوق فوق، même هكذا هي العشاء الفطور كنت liquider هكذا شوية شوية اكو تعرفوا. المهم كيما يقول لك liquidيتو نحيتو من الطريق، باش ما نقعدش كيما يقول لك حاجة هكايا نقعد معمره بها راسي. voilà لهنايا رحت ندير لهم كيما يقول لك العشاء جد جد بسيط وكيما يقول لك صيفي 100%. لهنايا كنت قليت لهم les frites comme كيما يقول لك فطرنا هذيك الرشتا et tout صافي. حبيت ندير vraiment حاجة تكون خفيفة. قلت لكم قليت البطاطا. لهنايا كانوا عندي حبيبات تاع الحار كيف كيف قليتهم. هاد الحار واش نحكي لكم يا البنات، حار يشوي يهبل، يعني الناس اللي يحبوا الحار يبرد على القلب، وفيه واحد الريحة شغل هذاك الحار تاع الصيف جا بزاف بزاف بنين. البطاطا تاعي بعد ما طابت درتها هكذايا frites omelette. انا يا البنات الفريت تاعي frites omelette يعني ديالي نديرها هكذايا، يحبوها يعني وليداتي هكذايا خبزه، ويحبوها تاني تكون طايبه مليح، يعني هذاك البيض نطيبو très très bien باش ياكلوها لي مع المايونيز، وندير لهم تاني هكذايا شوية تاع فرماج، يعني كل نهار البركة ديالو. même des fois هكذايا يا البنات نديرها frites omelette، نقطع فيها شوية تاع البصل شوية تاع معدنوس، même كي يكون عندي الكامونبير كيف كيف نحطو لها هكذاك من الفوق، يذوب عليها تاني تيمد لها goût بزاف بزاف بنين. وكنت داني درت هذيك شلاضه اللي يحبوها وليداتي، شلاضه ورق فيها بصل طوماطيش حبيبات تاع زيتون. هذه يعني كل نهار واش ندير لها، واش كيما يقولك واش يكون عندي حاضر في الفريجيدار نوع لهم بها. هذه هي هذيك الخبزة تاعي الاولانية بعد ما طابت حطيتها لهنايا فوق الطابله، وزدت لهنايا رحت باش نزيد نواسي هذيك الخبزة الثانية. sinon نتوما البنات قولوا لي في هذوما الايامات، كيما يقولك تبدل الحال ولا السخانه ماشي كيما كنا هذاك البرد، قولوا لي واش راكم طيبوا واش راكم دايرين فيها باش ندي من عندكم انا تاني افكار. لهنايا هاوليك العشاء تاعي بعد ما كملت وجدتو كامل كيما يقولك عشاء السريع ومحبوب الجماهير كامل نحبوه. هاوليك كيفاش جا، شهيتكم في الجنة الصحة حبيبات قلبي. لهنايا نكون لحقت معاكم la fin تاع هاد la vidéo، نتمنى من كل قلبي انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش ب j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. سلام.